السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. كل سنة وانتم طيبين. أيام قليلة إن شاء الله يا جماعة بتفصلنا عن شهر رمضان الكريم. ربنا يبلغنا الشهر الكريم ده على خير إن شاء الله، وربنا يصلح حال العباد في كل العالم إن شاء الله. الفانوس يا جماعة مظهر من أهم مظاهر شهر رمضان في مصر. يعني تقريبا معظم البيوت اللي ما بيقدرش يشتري فانوس بيعمل فانوس زي ما احنا هنعمل كده ان شاء الله. احنا هنعمل فانوس يا جماعة زي ما انتم شايفين كده من كرتونة قديمة فاضية. بنقطع طبعا الكرتونة زي ما انتم شايفين بالشكل اللي انتم شايفينه ده، ونخليها قطع، يعني هي بتبقى متحددة، يعني كل جنب كده هنقطعه لوحده. وبعدين هنبدأ نرسم يا جماعة المقاسات اللي احنا عايزينها. هنا المقاس ده فوق 24 سنتي، والمقاس اللي تحت ده يا جماعة 14 سنتي، والمسافة ما بينهم كده يا جماعة 36 سنتي. أنا بقول الأرقام ديت أو المقاسات دي يا جماعة، لكن أنت لو هتعمل الشكل ده إن شاء الله هيبقى ليك حرية الاختيار إنك أنت تغير في المقاسات زي ما أنت عايز. المهم إن إحنا هنعمل الفكرة. بعد ما رسمت الشكل زي ما انتم شايفين، ببدأ أقص باستخدام القطر وأطلع الشكل اللي انتم شايفينه ده. طبعت عليه 4 قطع بنفس المقاس وقصيتهم بنفس الشكل ده. وبعدين بنفس الطريقة يا جماعة عملت الجزء اللي تحت ومقاساته باينة هي برضو، وعملت منه 4 قطع. وبعد كده يا جماعة الجزء الفوق، وبنفس الطريقة كده يا جماعة عملت منه 4 قطع. بجرب الشكل كده قدامي يا جماعة، يعني جانب واحد منه عشان أشوف المقاسات مظبوطة ولا فيها أي مشكلة. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، أنا ما عجبنيش المقاس اللي في النص ده اللي هو 14 سنتي لما أنا بدأت قلت عليه دلوقتي من شوية، ولذلك أنا صغرته شوية وخليته 12 سنتي. أنا صورت لك القطعة ديت أو الجزء ده من الفيديو عشان تبقى واخد بالك برضو إن مش معنى إن من أول مرة بتشتغل أو بتعمل حاجة هتطلع معاك مظبوطة، ممكن تغير عادي، يعني مفيش أي مشكلة. بعد كده يا جماعة بحتة الورقة زي ما انتم شايفين ديت بعمل طبعة صغيرة كده عشان أفرغ بيها فراغات في الأشكال اللي أنا عاملها ديت. زي ما انتم شايفين عملت النص وبعدين عملت شمال ويمين منه، وطبعت زي ما انتم شايفين كده بالظبط عشان أعمل فرمة أطبع بيها على كل الأجناب تبقى بمقاس واحد. بحطها في مكانها وبرسمها بالقلم وبفرغها بالقطر. الشكل اللي انتم شايفينه ده يا جماعة. هبدأ أثبت بنفس الطريقة كده القطع مع بعض باستخدام التيب، وده عشان وأنا بثبت بالشمع إن شاء الله يكونوا محكمين مع بعض، يعني إيه، وما يتعبونيش، ويخلوا العملية سهلة بتاعة تثبيتهم بالشمع. طبعا مسدس الشمع يا جماعة هو الأساس في القصة اللي احنا بنعملها ديت كلها إن شاء الله. بثبت كل القطع كل الأجزاء مع بعض بنفس الطريقة، وبعدين بجرب عشان أشوف الشكل كده هيبقى إيه بالظبط، يعني مظبوط ولا في أي تعديل. أنا شايف الشكل تمام، وهبدأ بعد كده باستخدام الألوان إني ألون الشكل. طبعا اللون اللي انت حابب تعمله اعمله، أو لو انت مش عايز تلون بنفس الطريقة ديت ممكن تستخدم ورق اللزج وتلزج عليه ورق على طول مباشرة. ده ورق فوم يا جماعة بيتباع في المكتبات. طبعا أنا هستخدمه في إني أزين بيه الشكل، يعني إيه، في أماكن معينة.
يعني أنا بقص مثلا شرايح صغيرة بالمقاس اللي أنت شايفه مناسب، وببدأ ألزق زي ما انتوا شايفين كده. أنا عملت بنفس الفكرة كده، وانت لو حابب تزود أو تضيف أو تعمل بأشكال تانية مفيش أي مشكلة. وبعدين يا جماعة بجيب زي ما انتوا شايفين اللي هي احنا بنسميها عقد نور، اللمبات الليد ديت، وهبدأ أركبها في الزوايا بتاعة الشكل زي ما انتوا شايفين. طبعا أنا بقيس مسافات معينة ما بين كل واحدة وواحدة، وبرضه دي ليك حرية الاختيار فيها. بعمل ثقوب معينة كده على بعد مسافات معينة من بعضها عشان أبدأ أركب فيها اللمبات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، تبقى السلك من الداخل واللمبة نفسها هي اللي باينة من بره. بنفس الطريقة دي يا جماعة ببدأ أركب اللمبات على كل الزوايا بتاعة الشكل، كل زاوية من ناحيتين يعني. وبجرب كده عشان أشوف الدنيا شكلها عامل ازاي، والحمد لله الشكل كويس والإضاءة شكلها كويسة. باستخدام ورق الفوم يا جماعة ببدأ أزين كل الإطارات اللي أنا عملتها، أو كل الأماكن اللي أنا فتحتها زي كده، أعمل لها إطارات خارجية هتديها شكل أفضل وأجمل يعني إن شاء الله. أتمنى إن شاء الله يعني في الكام يوم الفاضلين دول الناس تلحق، يعني اللي حابب يعني يعمل حاجة زي كده ممكن إن شاء الله يلحق يعمل حاجة زي كده. وهي الناس يعني بتحاول تفرح في ظل الظروف اللي احنا بنعيشها والعالم بيعيشها ديت. الناس بتحاول ما تصدق يعني أي حاجة تفرحها أو تسليها يعني، والموضوع بسيط مش مكلف كتير على فكرة. يعني ممكن كله يعني 50 جنيه يعني تقريبا بالمصري كده هيخليك تعمل فانوس بالشكل اللي انت شايفه ده. انا بقفل كل الفتحات يا جماعه زي ما انتم شايفين بورق السلوفان من الداخل، وبخلي الشكل زي ما انتم شايفين كده بيبان من بره بنفس الطريقه ديت. بعمل كل الاشكال او كل القطع اللي في النص والقطعتين اللي فوق واللي تحت، وبزينهم وبقفل فراغاتهم الاول عشان بعد كده ابدا اثبتهم في بعض. ببدأ يا جماعة أثبت القطع مع بعضها بنفس الطريقة اللي انتم شايفينها دي باستخدام مسدس الشمع برضو، وبجرب القطعة اللي فوق كده. المنطقة دي بس كده يا جماعة محتاج نعمل لها أي حاجة تظبط الشكل. عملت القطعة دي يا جماعة زي ما انتم شايفين بمقاسات معينة، انت ممكن تخترع بقى من دماغك تعمل الشكل اللي يعجبك. وبعدين طبعت عليها 4 قطع، وفرغتها باستخدام القطر، والمثلث ده هيجمع ما بين كل قطعتين بالشكل اللي انتوا شايفينه كده بالظبط. ال4 قطع بتوع دول يا جماعة وال4 مثلثات هبدأ أغلفهم باستخدام ورق السلوفان ده، وباستخدام مسدس الشمع برضو. بلزق ورق السلوفان كده على القطعة، وبعدين بقطع الزيادات باستخدام القطر بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها. وبعدين على إطار كل قطعة ببدأ بورق الفوم كده أركب شرايط رفيعة كده تظبط معايا الشكل. وده الشكل النهائي يا جماعة القطعة بعد ما أنا جهزتها كلها. ببدأ بعد كده إن شاء الله أثبت القطع مع بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه كده بالظبط، كل قطعتين ما بينهم قطعة من المثلثات.
والشكل زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة. بعد ما كمل نبدأ نحطه في مكانه كده ونثبته، وبعدين البقية بتاعت عقد النور ده إن شاء الله هنستخدمها بإن احنا نزين بيها الإطار اللي احنا عملناه ده. هنعمل فيه فتحات ونخلي اللمبة من تحت وبقية السلك من فوق، على أساس إنها اللمبة تبقى باينة والسلك هو مش باين يعني. بنعمل فتحات زي ما انتوا شايفين كأثقوب صغيرة على قد مقاس اللمبة، وبنبدأ نركب اللمبة من فوق على أساس تبقى زي ما بقولكم كده بالظبط، السلك فوق واللمبة هي اللي باينة بس من تحت. ثبت أنا يا جماعة زي ما انتوا شايفين الإيد اللي هيتشال منها الفانوس ديت والقطعة الدائرية اللي فوق، وبعد كده بثبت الجزء اللي فوق ده بعد ما ثبت التندة اللي أنا عملتها ديت. طبعا أنا عشان أغطي السلك يا جماعة والحاجات اللي فوق ديت كان لازم أعمل قطعة تانية بنفس الطريقة اللي عملنا بيها القطعة اللي تحت، بس المرة دي ورق السلوفان من فوق مش من تحت. ببدأ أركبهم في بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وباستخدام مسدس الشمع بثبتهم مع بعض. عشان أداري الفراغ اللي ما بينهم ده يا جماعة استخدمت القطعة ديت. أنا ما بعرفش بصراحة الحاجات دي اسمها إيه، ولكن أنا اشتريتها من عند الراجل اللي هو بيكون عنده أدوات اللي بيشتغلوا بيها الستاير والحاجات اللي زي كده يعني، أو المحلات اللي بتبيع أدوات الخياطة برضو بتلاقيها عندهم. أنا استخدمتها عشان أداري بيها زي ما بقول لكم كده الفراغ ما بين القطعتين. بصراحة يعني يا جماعة هي ادت للفانوس شكل جميل خالص يعني، هي ما كانتش في حسباني وأنا بعمل الفانوس، لكن هي بصراحة غيرت الشكل يعني تماما للأحسن طبعا. أنا عارف طبعا يا جماعة إن الناس الأصدقاء يعني اللي متابعيني في القناة عارفين إن شغلنا معظمه في شغل الجبس والديكورات والنحت وكده، ولكن يعني ساعات في أيام معينة بتحكم علينا إن إحنا نعمل حاجة مختلفة. فمعلش الفانوس ده تقريبا يعني تعتبروه إن هو كده رفاهية أو حاجة يعني إحنا كده بنتسلى بيها بعيد عن شغلنا. إن شاء الله كمان يا جماعة في شهر رمضان ربنا يكرمنا يعني ويبعت لنا رزق شغل يعني، ولكن أنا عادة في شهر رمضان بحاول أقلل الشغل تماما. انتوا عارفين يعني وقت الشغل الحكومي معايا بيبقى واخد معظم الوقت، واللي فاضل بيبقى يدوب على كد العبادة يعني. ربنا يقدرنا يا رب إن شاء الله ويخلينا يعني ندي شهر رمضان حقه زي ما بنقول كده يعني، ما نقصرش فيه من عبادات وكده إن شاء الله. كده زي ما انتوا شايفين بس يا جماعة بقفل القطعة النهائية ديت، وتقدر انت بخيالك تعمل اي حاجة انت عايزها يعني. تقدر تكتب عليه، تقدر ترسم عليه، ممكن بدل البوية والحاجات اللي احنا عملناها ديت تستخدم اللي هو الورق اللي هو زي الخيامية ديت وتقدر تبدع زي ما انت حابب يعني. وممكن المقاس اللي انت حابه يعني مش لازم تعمل فانوس كبير بالشكل ده، ممكن تعمل فانوس اصغر وبرضه تعلقه كده ويبقى زينة ان شاء الله. ويعني كل سنة وانتم طيبين يا رب إن شاء الله، يعني ربنا يودع لنا الأيام بخير يعني إن شاء الله. وأتمنى إني أكون قدرت أقدم معلومة بسيطة يعني تنفع الناس، وممكن الناس إن شاء الله تستفيد بيها يعني وتلحق تعمل حاجة زي كده قبل شهر رمضان. وفي آخر فيديو إن شاء الله يا جماعة زي ما بطلب منكم كل مرة ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.